السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه بخير وعلى خير. مرحبا بكم والف مرحبا. جيت نكمل على حريه البحر ديالنا. وصلنا تبارك الله الجزء الثامن بحول الله. غادي نبداو فيه. خليتكم فاش كملتوا الرجوع نتاع هذا الشيء كاملو. انا رجعت وصلت هنايا، بقات لي وحده اخيره ما سديتهاش، ها هي. غادي تتبعوا معايا. دابا غادي نبداو نقادو من هنا هادشي كله ان شاء الله. الدوره نتاع الشعر ديالها غادي نقادوها ان شاء الله وبحول الله. نبداو على بركه الله. بسم الله. نبداو بسم الله. اخر علامه ما غاديش نسدها، غادي يبقى ليا الخيط لتحت، وندير تحت منها علامه بالضبط هكا، وندير حداها علامه. علامه الاولى، حداها علامه ثانيه، دائما الخيط ديالنا على 4، وكنمشيو بثلاثه المربعات. غادي نسد هاد الاخيره هكا باش ندوز الجهه الاخرى. ندير علامه من هاد الجنب، نخرج الخيط ديالي وندير علامه الاولى، ندير حداها علامه الثانيه هي، ونسدها. ندير تحت منها علامه من هاد الجنب هكا. غندير دابا سطر طويل، غادي نحسب لكم شحال فيه من علامه. عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 العلامه. بهذه اللي درت 12 العلامه. عندي هاد الثانيه، ندير الثالثه، وندير الرابعه، ندير الخامسه، ندير السادسه، نحسب شحال، 1 2 3، السادسه والسابعه هي، الثامنه هي، والتاسعه هي، نديرو العاشرة هي، ندير 11 و12 اللي هي الأخيرة. نشوف واش نيت درت 12 ولا لا. نرجع باش نسد. ندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 هي هذيك.
دابا غادي نرجع نسد هادشي اللي درت ونرجع فين كنت باش نكمل على الشكل ديالي. غادي نسد هادشي كله اللي درت هكا. كان الخيط الفوق يبقى الفوق، كان لتحت يبقى لتحت، تنبقاو غاديين معاه حتى نكملو. بقات لي اخر وحده هي هذه، ما غاديش نسدها، غندير تحت منها علامه. هادي واحد جوج ثلاثه، علامه حداها علامه، ونزيد حداها ثلاثه باش يكون عندي في المجموع 5 العلامات. جوج، ندير الثالثه وندير الرابعه، وندير الخامسه اللي هي الاخيره، هي بقى عندي الخيط لتحت. غادي نمشي لهنا، غندير نحسب 1 2 3، ندير علامه حداها علامه، حداها علامه اخرى اللي هي 3 في المجموع، ندير علامه اخرى، ندير تحت منها علامه، ندير 1 2 3، ندير حداها علامه ونسدها، ندير عاوتاني تحت منها علامه وحداها علامه هكا، ندير حداها علامه، ندير 1 2 3، حداها علامه كيف قلنا، نسد عاوتاني العلامه الاخيره هكا، نجي هنا ندير علامه واحده من هاد الجنب، نحسب ندير 1 2 3، ومن هنا 3 علامه، ونجي عاوتاني من هنا ندير علامه اخرى وتحت منها علامه، 1 2 3 علامه، تحت منها علامه، 1 2 3 وحدها علامه، ونسدها وندير تحت منها علامه هكا، نسدها ندير تحت منها علامه، 1 2 3، ونزيد هنا 1 2 3،
دابا غادي ندير سطر طويل، نحسب لكم شحال غديروا فيه 3 باش ما نطولش عليكم الفيديو. عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 العلامه. من طبيعه الحال بهذه اللي قدينا نديرو 13 العلامه في سطر واحد. الثانيه دابا بقى ليا نزيد 11 العلامه، نخليكم تزيدوا 11 العلامه ونتلاقاو. هذه اخر وحده اللي هي 13، غندير حداها علامه واحده، هيا غادي نسدها وندير تحت منها علامه، واحد جوج ثلاثة، هيا نمشي لهاد الجنب ندير علامة من هنا 3 1 2 3، ندير تحت منها وحدة وحدها وحدة، تحت منها وحدة وحدها وحدة كيف قلنا، وغادي نسد هاد الأخيرة وندير تحت منها وحدة وحدها وحدة تاني، تحت منها وحدة كيف قلنا وحدها وحدة. ونسدها نمشي لهاد الجنب ندير وحدة ندوز عاوتاني لهاد الجنب 1 2 3، ندير وحدة وحدها جوجات هي 3، وحدة هاد الثانية وهاد الثالثة، ندير تحت منها وحدة ونسدها طلع من الفوق سد هادي وندوز الخيط من هنا وندير جوج فوق بعضياتهم 1 2 3 وحدة، نزيد الثانية 1 2 3، نزيد هنا وندير 1 2 3، ندير جوج 4 5 العلامات فوق بعضياتهم. عندي الأولى والثانية 1 2 3، الثانية والثالثة، غنبقى هكا حتى نكمل 5 العلامات ونبدل الخيط ونكمل معاكم.
من بعد ما درت 5 العلامات غندوز هنايا غندير علامة فوق منها علامة، ندير 1 2 3 علامة فوق منها علامة أخرى، 1 2 3 وندوز هنا، واحد جوج ثلاثة، ندير علامة ندوز هنايا عاوتاني ندير علامة أخرى، 1 2 3 وندوز عاوتاني هنا ندير علامة أخرى، 1 2 3 وندوز هنا وندير 3 العلامات حدا بعضياتهم، 1 2 3 وحدة والثانية هي والثالثة هي، ندوز هنايا ندير علامة، 1 2 3 غندير جوج 4 6 8 العلامات حدا بعضياتهم، ندير وحدة والثانية كيف قلنا غنديرو 8 العلامات حدا بعضياتهم ونكملو. هذه اخر وحده اللي هي الثامنه، هي ندير تحت منها علامه هكا وحدها 3 العلامات اللي هما في المجموع 4، الثانيه والثالثه والرابعه ندوز هنا ندير علامة الأولى وحدها 2 علامات اللي هي 3 في المجموع، العلامة الثانية وعلامة الثالثة، ندير تحت منها بالضبط علامة ونزيد حداها 2 علامات تاني اللي هما 3 في المجموع، الثانية والثالثة، وندير تحت منها علامة، 1 2 3 وحدها علامة، نسدها ندير علامة من هاد الشكل، 1 2 3 نسدها تاني وغادي نرجع نسد هاد الشي اللي كدير
نرجع نسد هادشي كاملو حتى لهنايا ونكملو. من بعد ما سديت هادشي كامل سديت واحد 2 علامات من هاد الخط، وغادي ندير تحت من هادي واحد 5 العلامات. عندي 1 2 3 5 العلامات هنايا. نديها وحده، الثانيه والثالثه، هيا والرابعه، هيا والخامسه اللي هي الاخيره كيف قلنا 5 العلامات من هنا. غادي نرجع نسدهم. اخر وحده غادي نخليها ما نسدهاش، ندير تحت منها علامه 1 2 3 وحدها علامه، هكا نسد اخر علامه، نمشي هنا ندير علامه وحدها علامه، العلامه الاولى وحدها علامه ثانيه، ونسدها وندير تحت منها علامه وحدها علامه، تحت منها علامه وحدها علامه، ونسدها وندير علامه من هنا 3 1 2 3، نمشي هنا ندير علامه وحدها علامه 1 2 3 علامه وحدها علامه، نسدها وندير تحت منها علامه وحدها عاوتاني علامه، 1 2 3 وندير حداها علامه ونسدها ندوز هنا ندير علامه من هنا 1 2 3 علامه من هنا، ندوز هنايا عاوتاني ندير علامه اخرى 1 2 3 ونجي من هنا وندير علامه
وحدها علامة، نسدها تاني، هكا ندير تحت منها علامة وحدها تاني علامة، هي منها علامة وحدها علامة، ونسدها تاني وندير تحت منها علامة وحدها علامة، هكا تحت منها علامة وحدها علامة كيف قلنا. نجي من هنا وندير علامة، واحد جوج ثلاثة، علامة وحدها علامة، نسدها ونجي هنا تاني ندير علامة وحدها علامة، ثلاثة، واحد جوج ثلاثة، علامة وحدها علامة، ونسدها مرة أخرى، نجي عاوتاني هنا وندير واحد جوج ثلاثة، علامة وحدها علامة، من هنا ونسدها مرة أخرى، ونجي هنا ندير واحد جوج ثلاثة، علامة ندير حداها جوج علامات، ثلاثة، ونجي عاوتاني هنا وندير علامة واحد جوج ثلاثة، ونحسب لكم شحال غديروا حيت بيكون خط طويل باش نخليكم تكملوه في الدار. نحسب واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود عشرة حداش 12 13 14 العلامة اللي غادي نديرو سطر فيه 14 العلامة. غنخليكم تكملوه في الدار باش ما يجيكمش الفيديو طويل بزاف، ونتلاقاو في جزء اخر ان شاء الله. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا وتعلمتوا معايا، وانتم تكونوا وصلتوا فين وصلت انايا، ونكملوا في درس اخر ان شاء الله. تهلاو في راسكم بزاف. السلام عليكم.